نقولوا باش تكون يعني في مستوى واحد، المرأة الريفية لازم لها يكون لها حق كما المرأة اللي في المدينة، يعني يكون لها حق حتى هي كما أختها اللي تسكن في المدينة. كيفاش تشوف حسب رايك الحق نتاع المراة الريفية؟ حسب رايي انا تكون المرأة الريفية يعني في مستوى عالي كما الأخرى في الجانب الثقافي والجانب الصحي والجانب الخدمة، يعني فعالة تباشر بالأعمال نتاعها اللي تعرفها، سواء في خياطة، سواء في صناعة، سواء في حاجات أخرى. او فيه اللي ظلوا مغمضزين عليها وشادها ما يطلقهاش. لا، هذيك لا، احنا ما نحبوش هذيك. نعم. احنا ما نحبوش هذيك. احنا اليوم رانا في وطن مستقل. لا، وانا شفت في بعض الجبال، في بعض الفلاحين كانوا البرا، نهار جبناهم للقرى كل واحد شد المراة نتاعو وقفل عليها في البيت نتاع القرية الاشتراكية. صحيحه كاينه. انا شفت هذه في قرية من القرى، مثلا في قرية تسمى، ماهوش لازم نذكر مواليها، ربما الفلاحين يغضبوا. احنا يعني كاقتراح ونقدم فيه ونقول باللي يعني هذا الشيء هذا ما يكونش. يسمى خصنا نحيو لها الضره كذلك. نعم. نحيو لها الضره. أيوة. نمنعوا الضره. ايوه، نحيو لها كلش. يعني كثير من الفلاحين توا نحن يعني عندهم 4 و5 و10 من الأولاد ويدي على 4 أولاد. هذه نقطة على كل من السيد الرئيس، اسمح لي إذا كان سمحتوا لي الكل يعني. لا نهضروا معليش. ايه نهضروا معليش. كل العالم، بصح ماذا بينا تكون يعني مطبقة من جهتكم انتم أولا، واحنا علينا بالعمل، احنا بالعمل وانتم بالتطبيق.